انا هذه سمعتها في الاخبار، قال لك ما تعوموش بزاف، قال لك العومان والتدواش ما ديروهمش بزاف. انا سمعت هكا، قال لك parce que هما لما يجيبوا المرض. ها والله ها حبتي، قلت له كيف هذه ما نعومش بزاف؟ ها قلت له بحال تاع ربي او تاعكم. ها والله ها كورونا فيروس اللقاح وزيد لي همك نتايا. قلت له مو بعدا. اها والله لا لا، انا ما سمعتش هكا، سمعت قال لك ولادكم ما تجيبوهمش. انا سمعت هكا، قال لك ولادكم ممنوع منعا باتا. انا هذا ها كما يقولوا الله اعلم، انا ما نجمش نعرف الاخرى. حبابي يا راني طالق راطاي، شكون يسالني bien sûr. حبابي هاد la piscine جبتها من عند واو دي زاد، نحط لكم هنا la page تاعهم اللي خصهم des piscines كيما هكا ولا كاع les articles اللي خصهم. قال لك ما تخرجوش، قعدوا في الدار. رانا قاعدين في الدار و دي زاد يليفرو لنا، وشكون يسالنا يليفرو. قال لك 58 ولاية عندهم كاع les articles اللي خصكم، ماشي غير piscine ولا bien sûr، عندهم كاع. تبغوا par exemple l'aspirateur، تبغي كوكوطا، تبغي مش عارف شتا هي، دوك تدخلوا عندهم تبغوا كاع les articles حاطينهم في la page وكوموندو شنو بغيتو. انا جابوا لي هاد la bouée parfumée، مرسوم فيها حبالين وتشمي الليم bien sûr وتعومي bien sûr، وشكون يسالك؟ راك في دارك ستار تعارك. ما تظلوش ترشوا، ما تظلوش ترشوا، ماشي جبتكم هنا تقعدوا ترشوا. عوموا عوموا. ما يعرفوا اللعب، ما يعرفوا عومان، ما يعرفوا غير ترشوا شي بزاف. في انايا بنت خالت خالتي عمتي يا هذه كلات الزلابيه والسفنج، كانت مريضه كورونا، كلات الزلابيه والسفنج. تعرف في روحي يطلع لي هذا دروك راه يدير داك كي البغل كي البغل كي البغل. قال لك شوف، قال لك هذه كورونا، قال لك ما هي والو. انا سمعت بها، قال لك دروك من بعد تتحول حتولي على شكل خسوف وكسوف. انا سمعت بها، قال لك راهم علماء وطباء قراو عليها، وتجي تقولي لي فيروس هذا كاش منها كاش منها، ما يكذبوا عليكم. بعد كي تضربك ذاك الخسوف والكسوف كي تقابليه، كي تقابليه بصح كي تقضي دارك لا، كي تقابلي قال لك حش كي يجوك النغانغ، يجوك ذوك النغانغ. شو عندكم؟ شو عندكم هنا؟ عندكم مخ ولا عندكم قلة ولا شو عندكم؟ ولا لا بصح وحده قالت لي وين راه الحجر الصحي؟ الحجر الصحية على وراك تشوفي فيا راني في دبي ولا في المالديف ولا شتاو؟ اختي راني غير في دارنا وهذا باش. حي حسبتي راني في الشيراتون ندور. الله يهديك اختي. les commentaires كاع قال لك وين راه الحجر الصحي؟ وين راه الحجر الصحي؟ ها الحجر الصحي. كنت حنقول لكم كلمة كبيرة عليكم، نحيت كاع les commentaires. ما ترشينيش وكراكي تشوفي راني نهضر. ها كنت كاع les commentaires parce que خريتو لي راسي. الحجر الصحي العام complet انا قاعد في الدار، قال لك الحجر الصحي، انا نضربك بالدماغ. واحد حسبني لابس deux pièces. هي بالحق صح تقولي deux pièces، بصح يا راه خرج عليا. نهضر لكم على حاجة plus importante ثاني حبابي، اللي خصهم le produit charbon لتبييض الاسنان، هذو هما les cosmétiques اللي disponibles عندهم. اذا كاين d'autres cosmétiques راهم جدد وما مش عندي راح نحط لكم. السبب ما تنساوش باللي ماشي ولاية، ماشي زوج، ماشي ثلاثة، كاع الجزائر complète راهي تعاني. مالا بهذه المناسبة جيت نحط لكم un compte قلبي على شلف، هذا راهم يعاونوا، راهم يلموا دراهم باش يديروا يشروا les appareils تاع الاكسجين لكاع les hôpitaux اللي كاينين هنايا في شلف، كاع يحط لهم وحده وحده. donc الناس اللي بغاو يديروا الخير، بغاو يعاونوا، je poste هنا la page تاعهم، سقسوهم وين ديروا، سقسوهم وين تبحثوا ولا ما على باليش، وما يعطيكم كاع les détails. Merci beaucoup، ربي يجازيكم. رواي رواي رواي، نعلمك كيف ديري فراشة في البحر. لا لا. صح، تبغي نغطسك تحت، تشوفي تحت الحوت، تحت الدولفين. اي، ارواحي. نعم. ارواحي. نعم. نديك نروح الغادي. انا من الغاد عندي باخره، عندي bateau كبير، bateau كبير، كاين فما كاع شو تبغي. تجي معايا؟ هاي معايا، هاي. لا. هاي، روحي روحي لنا. بزاف، بلعي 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 بلعي. درك نقعدوا غير هنا هكا. شوفي، من نهار حليمه، من نهار اللي نجيبهم من البحر يبداو: راني باغي الذره، راني باغي. الاخرى تقول لي باغي ال fouchard، الاخرى تقول لي باغي ال beignet. قلت لها كي دعوه ال fouchard وال beignet؟ هاكا تشوفي، جبناهم باش ياكلوا، جبناهم باش يعوموا؟ حليمه، جبتك تعومي، عومي عومه وارجعي، عومي غطسه وارجعي. اسمع، ارواحي ارواحي، راني خارج حبابي، خلاص. ني عابلي ما نجبتوش تصبروا بلا بيا. Grand.